التشكيلة المثاليه، الخطة المثاليه، Clash Squad، حياتك ما غاديش تزيد تخسرها. نبداو بكيريتوا، غادي تلعب دور الداعمة وتكشف لنا الاماكن باش تكشفهم بشخصية كلو. اي ما نكسرش راسي باش تفهموا مليح. هيا لا كيريتوا تقف بعيدا، ديولها عينين صبر ما رسمتهمش غاية خما ضليت تنكد عليا نعاودهم لها. ديولها شعر جميل جذاب جدا، غادي تكشف لنا المنطقة كما هو موضح باللون الاخضر. بعد ما تكشف لنا المنطقة بشخصية كلو، غادي يجي الدور تاعنا انا وعزيز، للزوج نكونوا دايرين شخصية هجوميه، نلعبوا بوكونغ احنا. اصبروا نرسم لكم باش نفهمكم. المهم هذاك الجميل هو انا، وهذاك الحزين اللي راه تحت هو عزيز. المهم بعد ما تكشف لنا كيريت ذات الشعر الجميل الخلاب المنطقة باكملها، نهجموا direct انا وعزيز، ندخلوا في ال fight. اذا صرا كاش غلطه ولا خطا تقني ويطيحوني، مازال كاين اوركيديا ما بعيد تلعب دور ال cover. اصبر نرسم لكم باش نفهمكم غاية. هالا اوركيديا من مورانا كاع تكوفرينا كامل، وبشخصيه اريس مهما كان.